السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أعلمكم كيف تمشي على الماء بإصدار 1.9 الجديد. بس احنا نبدأ الشرح. بسم الله. Okay، اول شي تحتاجوا حدادة. اول شي حدادة، تجيبون كتاب اسمه Frost Walker، اسمه هنا تلقوه، شوفوا مو هذني هنا، اسمه Frost Walker. تاخذوا وتجيبون اي نوع احذية، درع، تحطون هنا درع، تحطون الكتاب وتاخذوا تحطوا، انا حاطه ده، تحطوا ده، تجون تمشون بالهيجي، تقتربون وتمشون. وهذا كان كل شيء، لا تنسوا اللايك والاشتراك والتعليق.